السلام الغزالة ديالي، خوتي خواتاتي الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير والله خير. نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اول حاجة نبداو الفيديو ديالنا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ايوا يا صاحبتي ما تخلعي ما دهشي، راهي سنة انا اليوم كتشرا ما دير تشارك معكم الكواليس، نجمع انا وياكم الكوزينة، نوسوني عطيوني افكار، وقلت نحضركم معايا باش الا بغيت نغشو شي حاجة ندوزها نقول لا خاصني نجمع على حقه وطريقه. المهم تغدينا داكشي اللي قسم الله، درت الحوت، وكتعرفوا نهار الحوت كي كتكون الكوزينة بالقلي وشلايط وداكشي، يعني ما نقول لكم شيء. المهم اول حاجة بديت ديك الطبلة كما شفتوني راني جمعتها، خويتها حاشاكم، جمعت الزبل داكشي اللي غيتلاح عزاكم الله ولا غيتجمع يتجمع. جمعت الماعن، بديت بهاد الطبلة مسحتها هي الاولى، درت لها شوية ديال السائل الاواني وجافيل، غسلت مسحتها به مزيان وعاودتها بدريره فازقه شي جوج المرات، ودابا كنعاودها بدريره ناشفة كنشفها. هاد الطبلة كنت خديتها ما كنبغيش ندير لها الماء بزاف، دايرة بحال MDF. ايوا كنت خديتها من ياتوهم صراحة صدقات زوينة. هنا غنمسح هاد الكراسي هذا حتى هما هكا، شي فرتيتها طاحت ولا شي حاجة نحيدها منهم، ولا كان هكا ناضو الدراري كانوا يديهم قاسوا بشي طبيعة ولا شي حاجة كانوا يديهم موسخين كنمسحهم. درت لهم صراحة هما هي درا ناشفة لان لقيتهم نقيين، و déjà كنت مسحاهم قبل. انتم كتشوفوا البيض راه اي حاجة كتبان فيه، حتى كتبان ليا هكا شي طبيعة كنجي نضربها هي ساعة لقيتهم نقيين. صافي غنجمعهم هنا لتحت حيت باغا نسيق الكوزينة هنا، انس قالك بغا يجي يعاونني، صافي غنجمعها هنا باش عطيني اتساع نبقى نتحرك في الكوزينة على خاطري. جيت لهنا هاد الماعن عزاكم الله كانوا موسخين، شلتهم من ديك بقايا الماكلة اللي كانت باقا فيهم، ودابا ان شاء الله غنغسلهم. انا راه زعما راني كنقضي وكنوجد الحاجة اللي ساليت منها كنغسلها، ولقيت الماعن تعرموا عليا راه كيخلعوا. بنتي راه تخلعات هربات خلاتني مني اليوم، قالت لها ما عندي ما نقرا. كاسيره بنتي الله يوفقك، واخا انهم هاد الاضرابات الله يدير تاويل الخير وحق الله العظيم. ايوا واش غنديروا، الله يحل هاد الازمة على خير بين الاساتذة والوزارة، لان الصراحة ولادنا هما اللي ضايعين. انا بنتي عندها الجهوي غادا جاية، كتمشي الساعة الاولى والساعة الثانية الساعة الاخرى يا ربي، كنقول لك والله بحال كنسخر كي الحانوت مع المدرسة هنا قريبه حدايا يا مول العمارة، كنقول لها بنتي بحال كنسخر لك الحانوت. ونتمنى والله تحل هاد الازمة هادي وقراو وليداتنا، لان دابا هادي شهرين هما ضايعين وعندهم الجهوي وعندهم امتحانات ال privé، راهما كيقراو دوزو امتحانات وحنا ولادنا باقيين. ايوا نتمناو من الله الخير. هذه الشبكة كنت خديت هاد الشبكة ديال الالومنيوم بصح صدقات مزيانه، ما صدات ما كتطلق ليها صدا لا ريحه لا حتى شي حاجة. هو المشكل فيها فاش كيبقى فيها ديك الرشان الماء، ديك الطبيع الماء كيبقاو بويض مع المدة، نوبله ما كانش كيبقاو، كنت كنغسلها كيحيدو كنمسحها كيتفتحوا، ولكن دابا بقاو ليا فيها واخا كنحكها بالحلفه كيرجعوا. واللي بغى ياخذ بحال هادو ياخذهم في البياض ولا ال gris ديالهم، حسن هذا بحال يبقاو مشاببين. هانتوما حتى البلاستيك اللي كيتخشاو فيهم الرجل ما قلتهم، كنت دايرهم في جافيل ما كيتجمع فيهم، من بعض المرات كنلقى مخزز فيهم. هاد الرجيلات انا محافظة عليهم، كتكون هكا الشبكة ثقيلة كتبغي تجريها ما كتجر دغيا بهاد البلاستيك اللي كيديروا في الرجين، وما كتجرح لا رخام لا جليج. ايوا هنا غنبدا الماء. دابا نيت كندوي معكم هادوك البلاطو اللي كيتسقطر فيه الماء وديك الشبيكه، كنقول يقدر ندهنهم بالزيت ما يبقاش فيهم ديك بحال ولاو مشهببين، يقدر ما يبقاش فيهم هكاك. حيت كان قال لي المعلم صايب ليا رخام، كان قال لي فاش الرخام يبقى تشابه لك دهنية بالزيت. دابا نجربها هذه حتى هي، راني كندوي معكم وكيطيحوا ليا افكار. ايوا هنا غسلت الماعن قلت لكم واخا راني كنكون كنقضي وكنغسلها ما لقيتهم معرمين عليا. ايوا واش غنديروا، هادو الطويبات انا كنغسلهم من هنا، ديك بين ديك الحديدة اللي دايرة عليهم الجاج كيدخل فاش كتكون كتغلي الطنجره كيدخل ديك الدسم د الماكلة، ولا الا كانت la sauce طماطيشه كتبقى ترش تماك. واصلا كنغطي بهم انا المقالي فاش كنكون كنقلي باش ما ترش لي potager والبوطه، واخا راه ما كيترشوا الاغلبية كنغطيهم انا بهادو كينقصوا شوية ديال الليدام. هذه المقله هنا غنمسحها بكلينكس، كنمسحها كنجمع ديك الزيت هي الاولى، وضروري ما نغسلو لا بابو ما نغفلوش عليه، حيت هو صراحة الا كتغسل مرة كيبقى نقيقي. نغسلو ديك التقابه كيخرجوا الريحة والروبيني، هانتوما كتشوفوا كلشي على عينيكم. انا مشيت للبوطه هاد لينا الريحة ديالهم جهده ما ننصحكمش به، كتزيرني في صدري حيت شحال هادي ما مسحتش انا البوطه. ماشي ما مسحتهاش، هذه ما حكيتهاش شي حكه. والبارح كنت درت طاجين والطاجين تقل على ديك الشباكه، وبحال اللي طلقوه في تماك كيطلقوا ليا بلاصة ديال الطياب. ايوا درتو وحكيتو بديك الحلفه ديال باش كيحكوا الماعن صافي. ونهز شوية كنمسح القناة انا بعض المرات كنلقى كشي كيكون هكا فرد الماكلة ولا ديك الدسم حتى هو، ومشيت الله حتى كترش مع القلي وديك الشيء، راه عرفتو ديك الشيء وديك الشيء ديال الحوت هو ديك الشيء. انا ما كنديرش الماء بزاف، كندير دريره فازكه، كندير حليفة كندوز بها وكنعاود جوج ديرات هكا فازكين صافي وكنشف. مشيت حتى لهنا فوق لاهوت حتى هو كيطلع ليا ديك الدسم مرة كيطلع هكا، كنمسحو باش ما يبقاش، مرة كندوز عليه كنمسحو باش ما يكسر لي شي. ما لا غبرت عليه كنلقاه هنا الدنيا مدسمانيت، وكنلقى ما كنبغيش ندير رغوه بزاف حيت بين الدجاج ولا الالومنيوم كتدخل ليا ديك الرغوه كتبقى باينة. هادشي علاش كنمسحيه هكا بشوية د الحلفه فيها شوية ديال جافيل ولا الخل، وكنمسح مزيان كنحكو مزيان، وكندير شوية ديال سائل الماء يعني باش نحيد ديك القدام صافي. كنعاود بدريران فازكه عاوتاني بدريره ناشفة، ضروري هادشي. المهم انا راه مرة كنجبد. دابا قبل راني كنت قبل بشي يومين جبدت هكا المجرد العطريه وفين كان المعقوف فاش مسحتهم ونقيتهم، ودابا قلت مع نيت غنمسح على حساب ليدام ديال القلي، قلت لا ما ندوز معايا شوية هكا باش ما كتجيكش داكشي كثير طيحي عليه في دقه واحدة، تنوضي تخملي الكوزينة كلها في دقه واحدة. مرة هكا كتبقى نقية، عاد من بعد كدير ديك التخمال العميق هذاك اللي فيه خاصو يومين، داك التخمال العميق. مسحت معايا حتى شوية هنا الجليج حتى هو درت ليه حليفة. هنا الرخام انا ما كندير ليهش جافيل، كندير ليه صراحة الصابون البلدي، هنا ما عنديش الصابون البلدي، درت ليه شوية ديال التيد والخل ومسحته حيد ديك الريحة ديال الحوت. ايوا هانتوما معايا، ولا لو وصلتي حتى لهنا ما تنسيش واحد j'aime و partage وشي commentaire زوين بحال هكا الغزالة وشجعوني. المهم انا كنشارك معكم يومياتي كما هي بلا زواق بلا نفاق. انا اليوم ما شاركتش معكم الطياب، شاركت معكم الكواليس. هنا هاد الغليته و déjà قبل راني كنت غليته، درت ليه الحامض والخل قبل بشي يومين هكا، كنت درت ليه الخل والحامض باش قلت لكم انا مرة كل حاجة كنديرها باش كتجيني ساهله. اللي بغى الطريقة ديال الغلي راه عندي في القناة، كتحيد ال calcaire وكلشي كيولي كيشعل بالخل والحامض، صراحة طريقه زوينة. ايوا هنا ساليت هاد البلاصة حتى هي. المهم درت اليوم على ال potager، نتوما معايا نوسوني ونشجعكم حتى اللي عكزانه. انني بلا راه خلعتني الكوزينة، قلت لهم ناري على الكوزينة، انا ما صورت لكمش كنت عرفتي كي كانت فوق ال potager مرون في الارض حتى هي مرونة. ايوا الحمد لله حيدت ليا العكز ونط، كنت غنهرب، قلت غنهرب غنرجع ليها، اللهم نوض نجمعها. كل ما جمعتو الكوزينة مزيان ونقيتوها ونقيتو الكاني ديالها وداكشي كتجيك ساهله، كتولي بحال دابا هكا تدخلو نعجنو نصبو صافي تمسح البوطه، كتجيك ماشي بحال اللي هي كتكون هكا مدسمه بالقلي وديكشي وكتعاودي طيبي عليها، كتبان لك بحال اللي موسخه، واخا نجمع فيها حتى نجمع كتبقى تبان ليا موسخه. هنا هاد القلة د الماء هي غسلتها صراحة، هاد الصيف درت الماء في القلة وجاتني مزيانه، كيتبدل طيب هاد الماء. واخا الحمد لله حنا عندنا هنا الماء حلو، ماشي واخا بلاد البحر الماء ديالها حلو، ولكن ماشي يعني لاحظت الفرق. انا فاش كان درت الماء هكا في القلة كنديرو نيس كيشربوا منه وليداتي، وولدي نيس كيدي معاه الماء مع كيتغدى في المدرسة كنعمر ليه منه قريعه الماء. دابا ولفوه حتى الطيبة ديالو، قلت لكم والله كاين الفرق، لاحظت انا الفرق صافي. من بعد خليت ديك القلة كتقطر، جيت لهنا الغسالة الماء تاعي، غسالة الماء الله يسهل عندي غسالة الماء يعني الصراحة خاصني. هنا ماكينة الصابون حتى هي مسحتها، دوزت عليها دوزه خفيفة. المهم راني كنت عندي في القناة ديالي فيديو ديال تنظيف العميق ماكينة الصابون دايرة العقلية غسالة الماء، حيت الصراحة باغا الله يسهل. المشكل هو انني ما خليت لهاش بلاصتها. ماكينة الصابون راه عندي في القناة تنظيف العميق، نظفتها واحد التنظيف عميق عندك الوقيته ما نظفتها حتى لدابا، راه كنتوما كتشوفوها باقا نقية. انا مشيت هذا الحيط كنت غنعكز عليه، ولكن حتى تلقى فيه فراد الخبز رشان ولا شي حاجة كتعرفوا الدراري. اليوم مسحت هاد الماكينة ها هي حتى هي مسحتها. وهنا كنمسح les étagères، التيفات ديال les étagères تحت ال potager حتى هما كنمسحوهم. هادو ديما صراحة كندور نمسحهم، كتعرفوا هاد ديال تحت كيكون عليهم الدرك وكيترشوا، كيكون حداهم الماء وغسيل الماعن والطياب. المهم مرة مرة كنمسحهم. ايوا هنا ساليت، هنا غنجرها صافي. هنا كحس الطبلة، شتي الطبلة باش كنجمع عليها الكراسة وكلشي كتجيني ساهله كراساها صافي. حكيت تحت منها تماك صافي، كررتو. ودابا غنسيق الكوزينة. والله كنحس بالراحة دابا، ريحه جافيل طالعه، الراحة الهدوء التام هو هذا الهدوء بعد العاصفة. هنا غنعمر هاد الكلاد الماء، كنعمرها وكنخليها هكا كيجيو وليدات كيعمروا منها. انا ما كنديرش ديك الروبيني، ما صدق لي شيء كيتخرج الماء وصافي، كنعمر الماء هي من الفوق. ايوا درت ديك الدراري اللي كنت السرابت اللي كنت كنمسح بيهم درتهم يتصبنوا، ما فيا ما نفركم بين يدي. وهنا الماكينة الصراحة كتسمع كتصبن بالسخون، كتحيد ديك الدسم اللي كيكون. وها هي لاله ساليتها. الله شوف هذا هو الهدوء بعد العاصفة، والله العظيم قبيلة بحال ضربتها عاصفة، كنت باقا قبيلة كنقول لهم باغا نغوت كما قالت ميمي، وانا نوض نعل الشيطان، قلت لها نوضي الصراحة لهنا يخطينا نقا. دابا كنحس بالراحة. ايوا نتمنى تقبلوا عليا ونكون فتكم ولا بشي حاجة بسيطة ودات فيكم شي هاد الحماس بعد ما ساليت كلشي. ايوا جي لاله ندهن يدي، كندهن بهاد الكريم سوناس يدين ورجلين حتى هما بالنسبة للقدام مزيان. ايوا حتى هو زادو فيه، كان ب 18 درهم ولا دابا ب 30 درهم، كلشي زادو فيه. قالك مشكور قوة ما شكروا فيه داروا ليه الاشهار، زادو فيه في الثمن. ايوا لاله وصلتي معايا حتى لهنا، شكرا على المتابعة ونتمنى نلقاكم في احسن الاحوال فيديو جديد ان شاء الله. وما تنسيش الا واحد ال partage و j'aime و abonner وشي تعليق زوين بحالكم.